علاش كتقلب؟ موسيقى. ماشي الموسيقى جاسم. اشنو؟ الموسيقى. موسيقى. ماشي صافي. الموسيقى. موسيقى. ها انتم البنات، جاب لي راجلي، جاب لي العباره، قال لي يلاه باش تنقصي. انا قلت له شنو هذه؟ قلت له عندنا، قال لي ديك ديكون سطات. قال لي انا جبت هذه دايرين فيها promotion. قلت له شحال؟ قال لي راه دايرين 40% واقيلا ناقصين، ما عرفت 40 ولا 30، نكذب عليكم. المهم خداها ب 100 درهم. ها هي البنات. Il y a quelqu'un qui sont méchants ici. Ah, Il va vendre il y en a les beaucoup, il y en a beaucoup. C'est pour ça, elle dit qu'il n'y a plus de place ici pour nous. C'est pour Pourquoi ça. pas? Mais il y a une place. Il y a la place, mais il n'a pas accepté. C'est le responsable. وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ياك بخير؟ ناشطين ماشطين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. نبداو ديما بالصلاة على النبي، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بديت معكم البنات النهار ديالي من نقولوا 10:30 تاع الصباح، من بعد ما فطرت وخرجت طلعت هنا لهاد السوق اللي كيديروه مرة في الاسبوع. ايوا جيت نبارطاجي معكم البنات هادو اللي كيحطوا كاع السلعة ديال، المهم ماشي شي حاجة كثيرة، ما غاديش نبارطاجي كلشي، غير باش تشوفوا يعني شنو كاين هنايا، اش كيدور في السوق. كاينين ديك الجبادورات راكم شتي دايرين 7 اورو. ولقيت هاد مول المحل حتى هو حال جديد كيطيب المسمن، ومش مسمن معمر، البطبوط، السفنج. صراحة السفنج اول مرة كنشوفو بهذا الشكل، عمرني ما شفت هاد السفنج، ولكن هاد الدوق الوطن ما يمكنلكش تشريه وتديه للدار، حيت الوقت اللي غادي يوصل للدار غيوصل بارد، يعني يكون دار كويس داتاي معاه بنادم غياكل جوج طبيلات وجوج كراسة، بنادم غادي يجلس. المهم هو بقى ليه السفنج هنايا مسمن، والبطبوط حتى هو كيبيعو، هذاك الشيء كيتمشى. يعني قلت له انا نصور معاك، قال لي ماشي مشكل غير صوري اللي بغيتي. غادي نجمع هاد الروينه ونوريكم شنو تقديت. المهم البنات اللي بغيت نشرح لكم هذيك ال centre aéré اللي غيمشي ليه ولدي وبنتي، هو كيكون كل les vacances. وهنا كتعرفوا les vacances كيكونوا شهر ونص، عندهم جوج سيمانات يجلسوا، شهر ونص مدرسه، جوج سيمانات يجلسوا. هذوك جوج سيمانات اللي كيجلسوا انا كندير لهم سيمانه كيبقاو في ال centre aéré، يعني كنرتاح فيها حتى انا، يعني كيبقاو النهار كامل ما كياكلوش بطبيعة الحال هذاك الحلوف وهذا، ولكن كنعطيهم يعني في الورقة بانهم خاصهم ياكلوا غير النباتي اولا الحوت صافي. donc هكا كيبقاو النهار كامل كيصبحوا مع 8 تمايا كيفطروا، عندهم واحد الساعة ديال الفطور باش كيتلاقاو الدراري ويتعارفوا مع بعضياتهم. وكل centre شنو كيدير، بحال ال centre اللي انا الاول اللي كنت كندير ليه جاسم كاين فيه الانشطة وفيه الخرجات. واحد ال centre اللي انا هنا قربته ماشي قريب، المهم انا ما عم باليش راه كاينين قراب منهم، حيت هما هذاك l'agence اللي كاين تما هما اللي كيجيو للمدرسة. alors هاد المرة complet عامر، يعني ما عندهمش فين نسجلهم، وهما كيديروا غير الانشطة في هذا في ال centre، ولا خرجوا كيخرجوا واحد ال parc حداهم، كيديروا خرجات مرة ولا جوج في السيمانة، مرة في السيمانة كنظن مرة، وبعض المرات كيانيلوها، يعني كتخلصي على ان الولد غادي يخرج ولا هذا، بما حكم la météo يعني حاله الطقس كيجلسوهم. donc انا هنا هاد المرة ملي قالوا لي عامر قلت شنو ندير، نمشي نسجلو في شي بلاصة اخرى. قلت له سول الراجل، سول حيت هو اللي كيتكلف بهادشي، ما كنصدقش راسي انا معاه. لقينا واحد اخر حدانا، هاد الاخر اللي حدانا هاد l'agence كيدير غير sport، يعني نهار كامل هما يلعبوا، ها هما ال boxe، ها هما ال foot، ها هما ال basket، ها هما الخرجه ديال الغابة، يعني كيتحركوا الدراري ما كيبقاوش جالسين في ال centre. المهم قلت لهم خرجوهم وصافي، هذا ما كان. وطلبوا منا les chaussures، قلت لك طلبوا منا السبرديلات يكونوا بيضين من ال semelle ديالهم. السميله ديالها خاصها تكون بيضاء، هذاك الشيء علاش خديت الجاسم هادي لقيتها صغيرة وعاود مشيت بدلتها، خديت وحده كبيرة خفيفة كتصلح هكا ال sport، كيكون خفيفة على الرجل، شي شوية قويصحه هنا غير شي شوية، دايرة ب 16 اورو، 3200 من ديكاتلون، يعني بالنسبة للدراري اللي كيتحركوا في المدارس ولا هذا. هادي وخديت الاناث في ال rose، ال rose ما كانش في النمرة ديالتها، ف commandيتها كما شفتوا وعاد جاتني. Heureusement جاتني اليوم حيت غادي يدخلوا بعد غدا. ها هي البنات، شفتوها في ال rose، donc الحمد لله جاتني في ال rose حتى هي، النمرة ديال ايناس، ان شاء الله تيجي قدها. صافي، ومنها مشيت للسوق كما شفتوا البنات، خديت هذا القزبر اللي ريحته مجهده. شنو هو القزبر؟ المعدنوس اللي ريحته مجهده هي اللي كتعجبني. انا كنت كنقول له ال coriandre، ال coriandre، ما عرفتوش هو القزبر ولا المعدنوس. المهم خديت ثلاثة القبطات ب 10 دراهم اللي كيسمع القبطات، وهنا النعناع قال لي ثلاثة القبطات ب 10 دراهم، وبما اني انا مشيت معطلة لقيت النعناع ما بقاش، يعني داك بقى داك المحروق، خديت قبطه ديال الشيبه، يعني قليل فين كيجيبوا الشيبه، خديت الشيبه. خديت هذه ب 1 euro ثلاثة القبطات، وهذه 1 euro ثلاثة القبطات. وال myrtille البنات ما عرفتش. المهم خديت العنب، العنب كاين paquet بحال هذه، قال لك خذي ربعه ب2 اورو، يعني ربعه ب 400 ريال. خديت ربعه، ها هما، خديتهم كله عنب كحل. انا كيعجبني العنب الكحل، كيجيبني الله انا العنب الكحل، العنب الكحل هو اللي حلو. خديت القرعه، هاد القرعة الطويلة حيت باغا ندير الكسكسو. كاينه القرعة الحمراء راها في la cave، وخيزو حتى هو خديته من ليدل، خليته في la cave وجاني تقال. وشوفوا لالا، شوفوا اش كيقولوا ليه، اللفت، اللفت وقيل. شوفوا اللفته قداش، كاع بعض المرات كنلقاوها مخاوين، دابا انا هزيتها لقيتها المهم راه شي شوية ثقيله، خديتها، خديت جوجات. ريحتها ريحه زوينه، ريحه اللفت. والمطيشه حيت كتخسر ليا، انا كنستعملها غير مثلا في السوبه قليتها وال salade. ال salade ما كنديرهاش بصراحه، انا هاد الوقت ما كنديرش فيه les salades، خديت غير شي شوية حتى هي. ال myrtille البنات ما عرفتش غادي يعجبوا الدراري ولا لا، خديتها ب 10 دراهم، ها هي 10 دراهم هاد ال paquet، ما عرفتش شحال فيها، نص كيلو حتى هو. خديت ال fraises، ال fraises ثلاثة الباكيات ب 800 ريال. قال له واحد الدري، قال له ياك خدينا عندك السيمانة اللي فاتت ربعه ب 800، قال له هو هادشي اللي كاين. المهم الوليدات كيعجبهم هادشي. انا اصلا في les fruits rouges ما عنديش معاهم، سبحان الله العظيم ما عنديش معاه، يعني ما كيجيبش ليا غناكلو. خديت الزيتون عند داك مول الزيتون، عرفتي شنو قال لي داك مول الزيتون؟ بقى فيا، ماشي غير الزيتون، هو راه كيبيع داكشي كامل ديال les fruits secs بحال العطار عندنا، وفيه حتى العطريه ديال المغرب. قالت لي مرتو، قالت لي شوفي، 3 شهور اول مرة هنايا شفت عندكم داكشي جديد. قالت لي راه ما كيخليوناش نحطو، كاينين ناس اخرين تا هما كيحطوا بحالنا méchants، قالت لي قباح وما مخليناش نشدو البلاصة هنايا. قالت لي ما تلقيناش هنايا. قلت لها واش غتمشيو لبلاصه، حيت حنا فوربال، قلت لها واش غتجي وحده فوربال؟ قالت لي راه غادي نمشي، كاين شادين بلاصة تما. قلت لها دابا غنبقى نجي نتخدم عندكم غير ضد في هذوك les méchants. خديت البطبوطه البنات، خديت البطبوطه، ريحه البطبوط عقعق، كانت سخونة هي عاقت، خديت وحده ب 400 ريال وصافي البنات. وخديت هذا اللي كيعجبني اللي قلت لكم من ليدل، ريحته خطيرة وماشي داك اللي مجهده ولا، ريحته زوينة وكتدوم مده طويله. كانت من 48 ساعه، وانا راه كنديرها كل نهار، مرة الصباح ملي كنبدل، فوقاش ما نبدل نديرها، كتحمقني ريحتها. وانا من داك النوع اللي حساسة في الروايح، الا كانت الريحة مجهده ما نديرهاش. المهم هانا جبتها البنات، دابا غادي نستف هادشي كل حاجة في بلاصتها. Les fraises و les myrtilles غادي نغسلهم، والماعن نديرهم في هذا، في الماعن نديرهم في الماكينة وخلاص. وها نتوما البنات، جاب لي راجلي، جاب لي العباره، قال لي باش تنقصي. انا قلت له شنو هذه؟ قلت له عندنا، قال لي ديك ديكون سطات. قال لي انا جبت هذه دايرين فيها promotion. قلت له شحال؟ قال لي راه دايرين 40% واقيلا ناقصين، ما عرفت 40 ولا 30، نكذب عليكم. المهم خداها ب 100 درهم. ها هي البنات، عندي وحده في المغرب، وهذه كتستعمل مع التليفون. قال لي انت اش بغيتي ديري بالتليفون؟ قلت له راه قلنا دابا انا مسالي نبقى نهز التليفون ونبقى ن connecter بها ونعرف. دابا نمشي نحطها بلاصتها وخلاص البنات. المهم ها انتم معايا في الروينه ديالتي، ها انتم يا حبيباتي، شوفوا روينتي يا روينه، هي كوزينتي مع الصغيوره، كلشي كيبان فيها، تحطي غير شي حاجة قد هكا تبان. يعني قد ما كتكون الكوزينة صغيرة قد ما خاصك تجمعيها، حيت راه ما يمكنش تخليها هكا كتشطح، ما يمكنلكش تطولي فيها الا ولا ما عندك نفس. هي قضيتي انا ما نقدرش كنشوفها هكا كتشدني الطلعه، كتهبط وتطلع فيا. كون كانت مازال ملي كنكون في المغرب الكوزينة كبيرة ما كيبانش داكشي، كتحطيه فوق لافابو، داكشي لافابو بعيد والجهة الاخرى كتبان لك واسعة والاخرى واسعه، يعني ما كيبانش. هنايا اختي تحطي غير قرعه كتعمر بلاصة كتشد بلاصة كبيره. المهم حاولت نحيد داكشي الفطور، وبقات الصينيه بقات هي محطوطه. انا غنحطها، انا غنحيدها، نحيد صافي. بقات ديك الصينية محطوطة في داك البلاصه. دابا انا غنحطها حتى هي نخشيها في الماكينة ونطلق الماكينة تاع تخدم، وغادي نرقد الدجاج. غادي ماشي نرقدو، غادي نغسلو، ومن بعد غادي تنخرج بعدا نتقدى. اليوم قررت ان ندير لهم les pâtes، شحال هادي من قبل رمضان ما درتها لهم les pâtes la sauce blanche، حتى الليل ونديرها. المهم تنخرج ونرجع. دابا غادي نغسل نحط الدجاج هكا يترقد، وتنرجع عاد نطيبو ان شاء الله. عرفتو في السوق تلاقيت مع وحده، بقات كتهضر معايا، تهضر تهضر تهضر، انا جاتني العجب، يعني c'est rare، يعني قليل تلقايها بعدا هكاك تعطيك وقت تبدا تهضر. عرفتي بقات شاده معايا الهضرة وكتعاود لي على المشاكل ديالها. قالت لي ما كنعرفكش ولكن غنعاود لك نفش على قلبي. قلت لها فشي فشي. وبقات مسكينه كتعاود لي المشاكل ديالها، بقات فيا. قالت لك الراجل اش داير فيها، منوض فيها الشيب، منوض فيها الشيب شحال من عام وهي صابره معاه، كتقول لك على قبل الوليدات والعشره، وكتعرفوا العيالات مساكن الكبار وكتبغيه وكل شيء. قال لها في الاخر، قال لها راه شوفي كبرنا الاولاد ودابا سيري في حالك، انا راه خاصني نهبط للمغرب نمشي ناخذ شي وحده اخرى. عرفتي قالت لي واحد الصدمه، قالت لي صدمتي الصدمة هي، قالت لي ما انا جمعت راسي في وقت الزمان اللي كانوا الناس كيجمعوا الفلوس، ما انا جمعت صحتي اللي كاع انا خدامه عليه وعائلته حتى هما خدامه عليهم هنايا، ضاربه عليهم تماره. وقالت لي في الاخر ضرب ليا كلشي في ال zéro، وقال لها سيري يا بنت الناس انا راه غادي نمشي للمغرب ناخذ وحده اخرى. بقيت عا كنشوف كنقول هاد الناس راه عرفتي الرجالة راه ما فيهم الثقة، حتى راه ما فيهم الثقة، لا حول ولا قوة الا بالله. تعيشي معاه كتموتي عليه وتبغي وتصوني في عراض وتصوني لي ولادو وتحاولي تكبريهم بما يرضي الله، وحاضره عينك وحاضره ما نعرف وضاربه تماره عليه، وماشي وهادشي ماشي واجب. انا نقول لكم واحد القضية، راه واخا كنضربوا تماره في الدار ماشي واجب علينا، يعني ماشي كنحرش ولا شي حاجة، راه حنا حيت حنا فينا النفس ما كنرضاوش دارنا تكون موسخه، mais راه normalement اليد باليد، كما دارو كما دارك، كما انت كضربي تماره في الدار حتى هو كيضرب تماره برا، يعني العكس. طاح ليا التليفون، قلت لكم العكس، يعني راه ماشي غير هو كيضرب تماره على برا وانت جالسة مربعه وشاده التليفون نهار كامل ولا شاده التلفازه نهار كامل، حتى راه كضربي تماره غاديك الفيقه مع الدراري وتغوتي معاهم وجلسوا ونظموا راسكم وكونوا مزيان ولبسوا هادي ونقي، حتى هذا راه خدمة، وراه الخدمة راه كديري اكثر ما كيدير الراجل، يعني خاص هذيك الفكرة تحيد، يعني ماشي واجب علينا. قلت لها راه ما غاديش نقول لك هكا راه حيت صافي c'est trop tard، داز الوقت وصافي ما عندك ما ديري دابا، غير احتسبي الله راه غادي ربي يعوضك، ما عوضك هنا يعوضك عند الله، يعوضك عنده. ايوا هادشي اللي كاين. بقات فيا مسكينه، قلت لها ياه الراجل ما فيه ثقة، واحد يخدم على قد صحته وعلى قد الطاقة ديالته، الا بانت لك الحاجة ثقيلة نخليها هو يهزها، الا بانت ليا الجقله جاية ديال عائلته يا تهز معايا يا نخلي كلشي في الطابله هكاك، انا ما يمكنش انا نهز عليه. علاش؟ عائلته ماشي واجب عليا، ماشي واجب عليا داك غير le geste، الا قبلوا le geste ديالي وهزوني فوق راسهم مرحبا والف مرحبا، ونهزهم فوق عينيا فوق الرموش عينيا. ولكن الا بانوا ليا كيطنزوا عليا وبداو يستغلوا فيا وهذا، والله ما نهز لهم حتى الكاس، ولا هزيت عمرت لهم حتى الكاس دار خوكم ونوضوا طيبوا في دار خوكم، انا ماني خدام عليكم نتوما وعلى خوكم. بركة عليا انا راه راسي déjà كنقول نعمر راسي، كنقول والله ما فيا ما نعمر داك الكاس، راه راسي انا ما قاداش نعمر عليه اتاي. عاد نعمر لعباد الله. لا ما قدروكش، لا بنادم ما قدركش، قدري راسك، حيت الا ما قدرتيش راسك حتى حد ما غادي يقدرك. الا ما عطيتيش قيمة لراسك ما غيعطيها لك حد. وراني نقولها لكم، هذا فقط تذكير الناس اللي كيضربوا تماره على عباد الله. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وصافي البنات، من بعد ما طرفت الدار لبست حويجاتي وخرجت تاني طلعت لالمانيا. هنا تقديت هذا الشغل كامل، راه ماشي بزاف، راه غير داك الورق ديال الكوزينة شد ما نعرف كلشي الشاريه. المهم هادشي كل حاجة رجعتها للبلاصه في la cave، اللي محتاجه الثلاجة رجعتها الثلاجه. ورجعت وريتكم واحد، pardon، مشيت للكوره. هاد الكره البنات دايرين فيها مؤخرا، وليتو كتشوفوا في تيك توك كيقول لك les colis perdus، يعني داك الكوليات اللي كيكونوا ضايعين كيبيعوهم، كيغطيوهم ليكم. و هانتي بحال هاد الساشيات دابا مغطينهم، وانت كتهزي ال sachet وتقيميها، زعما تقولي شحال فيها، وما كل كرتونة شحال دايرين لك الثمن، ولكن ما كتعرفيش شنو داخل فيها. هذه بحال مثلا 47 اورو، تقريبا 10,000 ريال، تهزيها ما عارفه شنو فيها، يعني انت وحظك. هذه 30 اورو، 6000 ريال، ما تعرفيش شنو فيها، يعني انت كتهزيها وتبقاي تقرقبي فيها وتقولي شنو فيها، واش فيها شي تليفون، فيها شي appareil ديال التلفازه، ديال télécommande، ما تعرفيش شنو فيها. المهم انت كتشري وكتقولي في الله نحلها ونشوف، انت وزهرك. هاد اللي ولاو مؤخرا كيديروها. المهم وكيديروا في تيك توك: انا ربحت، راه خديت، وصلني تليفون ايفون، انا لقيت، ماشي وصلني، لقيت تليفون ايفون شريته غير ب 50 اورو. الاخرى كتقول لك 20 اورو لقيت فيها ما نعرف شنو تلفازه. المهم صافي البنات، صافي كملت الشغل ديال التقضيه وهذا. دابا غادي ندوز للعشاء البنات بحوايجي، عرفتي راك بحوايجي كندخل كنطيب العشاء، انا النهار كيطير. المهم دابا البنات، انا دابا رجعت للدار، غنوجد دابا العشاء. فكرت في العشاء اللي كيحماقوا عليه الدراري وراجلي. انا كنقول لهم les pâtes ب la sauce blanche، كيطيروا، كلشي كيفرح. تقولوا داك الطاجين داكشي اللي كنوجدو ما عرفتش كيعجبهمش ولا ما فهمتش. انا البز هذا انا ما عنديش مع les pâtes، ما عنديش مع ناكل فيها غير شي شوية وساعه، ماشي بديك الماكلة اللي كنحماق عليها نبقى ناكل وانا زعما وضرسه العقل كتبان ليا بالفرحه. les pâtes ما عنديش معاهم. المهم انتم البنات، انا غندير دابا البصله غادي نشحرها ونلوح فوق منها الدجاج حتى هو نشحرو، عاد نلوح العطريه وعاد نكمل المراحل الاخرى باش نسبقش ما نبقاش شاده لكم الفيديو طويل، باش نختصر لكم. غادي نسخن دابا الزيت، غادي نضيف ليه البصله نشحرها مع شوية الملح والبزار كما العاده. من بعد غنضيف طريفات تاع الدجاج. OK، ملي غنضيف طريفات الدجاج، ملي غادي تشحروا. اش بغيتي؟ اش بغيتي؟ خليتك عند جدك، اش بغيتي هنا؟ كتخليهم من هنا كيرجعوا عندك هنا، ما كتفاقوش معاك. انا نهار اثنين ولا غادي غنشطح قدام المدرسه، ما تفكش، ما ندخلهم، نبقى نشطح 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 ندردك. 2 سيمانات خرجوا لي العقل. صافي البنات، دابا هنا غادي نشحر هاد البصله. هنا البنات، انا ما كانتش عندي البصله الكبيره، ملي كنمشي لالدي دائما كنلقى ديك البصلات الصغار هما اللي كناخذهم. درت هنايا تقريبا جوج، وحده moyenne وحده صغيره. d'habitude كناخذ وحده كبيره. زدت معها ملحة وشوية البزار وخليتها تشحر. ونسيت يا البنات ما ضفتش معكم الثومه. الثومه normalement دار مع الزيت في الاول، ولكن ما كاينش مشكل، ما تاخرتش. نسيت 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 البنات الثومه. المهم باقي الحال، غندير الثومه، نسيتها. اما البنات غادي نضيف من بعد ما طابت، من بعد ما شحرات البصله، نضيف طريفات تاع الدجاج. طريفات تاع الدجاج يكونوا كبار ولا صغيورين ولا اللي بغيتي. انا دابا هنا وليت في الاول كنت كنصغرهم، كنبقى قطع قطع قطع، دابا ما بقيتش كنقطعهم، كنخليهم هكا كبار وكنشحرهم حتى كيطيبوا، عاد كنبدا نقطع فيهم هكا كبر داك المغرفه. من بعد ما صافي ولات شي شوية خدات la couleur بيض، يعني خدات اللون الابيض الدجاج، بديت نوجد في العطريه. غادي نضيف معاها الفلفل الحار، غنضيف معاها اش كيقولوا ليه، سكينجبير والخرقوم عرق. هذاك الربيع ولا ما نعرف اش كيقولوا ليه، الربيع اللي كيكون مجهد، واش القزبه ولا المعدنوس؟ انا كنقول له ال coriandre، coriandre حيت كنلقى مكتوب عليه coriandre، هو اللي كيحمقني انا في الطياب. سولتكم حيت انا داك النهار قلت لها راه واقيلا المعدنوس، قلت لوحده في السوق، قالت لي لا لا القزبر، وانا دوختني. المهم انا كنشمو كنعرفو، كنشمو كنعرفو، ولكن باش هو الوريقات ديالو صغيورين. السؤال ديال العصر ما مضى والعصر ما هذا والعصر القادم هو دائما ما بين القزبر والمعدنوس كاين مشكل. المهم هو السر ديال هاد le plat، هاد الطبق السر ديالو هو هاد ال coriandre مع la crème sauce، الصلصه البيضاء، خصوصا هاد ال mélange ديال القزبر اللي ريحته مجهده. المهم وريحه الدجاج مع العطريه عرفتي كتعطي واحد الريحة خطيره. انا ولدي دابا طالع في صيف في البيت ديالو كيقول لي الريحة ماما، الريحة ريحه واعرة واعره، يعني راه فرحان بهاد les pâtes. دابا هنا البنات انا كنحاول نقطعها باش تجيني طريفات صغيورين، حيت انا ما كنقطعش في الاول. من بعد انا البنات غادي نزيد هاد les champignons، ال champignons غادي نزيدهم هنا البنات. كاينه البيشاميل غادي نخليها تسخن شي شوية وغادي نبقى ندور فيها، نحرك هاد البيشاميل حتى تسخن. ومن هنا دابا من بعد ما طاب الدجاج كنوجد الفطر، يعني ال champignons كنقطعو طريفات صغيورين، بغيتو تخليهم طوال بغيتو تخليهم كيما بغيتو، انا كنقطعهم طريفات صغار باش ايناس ما تردش لهم البال وتاكلهم، حيت ما كتبغيش تاكلهم ليا. زعما البنه ديال الدجاج تقدروا تستغناو عليها، تقدروا تضيفوها، كتزيد un goût، اللي بغات ديرها ديرها واللي ما بغاش تقدر تستغني عليها. ديك الريحة زوين. حتى لو ولدي ولا يهضر بالعربية قال لكم زوينة. شحال ما درتها، شحال ما درت هاد les pâtes؟ وقيلا ça fait bien longtemps. Ça fait bien longtemps، بزاف، قبل ما نمشيو للمغرب ياك؟ لا. المهم رمضان انا ما درتهاش. لا. قبل رمضان. لا لا. قبل رمضان. شتي؟ حيت رمضان ما كنديرش les pâtes انا. كدير عاد السمن ومع الحريره والشباكيه زوينة. حيت انا وليدي هاد العام خدمت على قبله. المهم البنات، la crème، هذا البيشاميل هاي سخنات، غادي نضيف ليها la crème، يعني ندور لكم الكاموره. عرفتي ولدي اش كيدير ليا؟ اش كتصايبه جاسم؟ الخبز بالزبده. الخبز بالزبده. عرفتي مت بالجوع مع النهار كامل وانا نجري، مت بالجوع، وانا ملي كنكون صايب شي حاجة ما كناكلش. دابا انا غنضيف ليها la crème، غندير la crème بزاف. عرفتوا علاش؟ حيت عندي هذا بزاف la sauce، المقادير بزاف ديال الدجاج. ايطالي ليا مسكين الخبز. Y a une partie y a pas، ولكن تشارلي تقول لي شنو comment c'est bon. شنو رايك؟ قولي شنو رايك؟ شنو رايك؟ شنو رايك؟ رايك Ça veut dire ton avis. شنو رايك؟ تقبو كامل الخبز، تقبو كامل. كي معليش من يد وليدي. عندي بزاف. كندير بزاف. حتى ديال الصباح ندير جوج ولا كحل. ما عرفتش comment c'est comme ça. كنت كنطيب شي عشاء هكا كتدلوت ما كنبقاش نفكر في الماكلة، ولكن كنموت بالجوع، كنموت بالجوع. خذ هادشي موسيقى. ماشي موسيقى جاسم. اشنو؟ الموسيقى. موسيقى. ماشي موسيقى. موسيقى. نتوما البنات كيفاش ولات la sauce عاقدت، شوفوا ولات عاقده. هنا عمري طابو، وهنا عندنا طابو. ايوا c'est bon. Les pâtes الصغيورين اللي دايرين بحال البابيون، هادوك درتهم لشيخين حيت ما كيقدرش ياكل les pâtes طوال، حيت ما عندوش الدراس وما عندوش السنان، donc كندير ليه هذوك الصغيورين comme ça يقدر ياكلهم بسهوله. هذاك الشيء علاش درتهم. ودابا صافي، كان هذا هو الطبق النهائي البنات. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم شكرا لكم على المشاهدة وشكرا على اللايكات والاشتراك ديالكم. واخا الفيديو اليوم اول فيديو في التاريخ طويل، المهم سمحوا لي لا طولت عليكم، ولكن كان ضروري ن partager معكم هاد الوصفه، انها وصفه خطيرة واللي ما جربتها راه ما جربت حتى حاجه. صراحة اللي ما دارتش les pâtes بهاد الطريقة راه ما دارت حتى حاجه. عرفتي، خطيرين خطيرين البنات. هكا كنقدم البنات كل واحد التفصيل ديالو. كنحط les pâtes d'abord، عاد كندير la sauce فوق منها، وكل واحد كيخلط كيشلط كما بغا. ما كاين لا فرماج لا حتى حاجه، لان كاينه la crème، بركة علينا من الدهنيات بزاف. وصافي، كان هذا هو الطبق اليوم، وكنقول لكم تهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.